اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. وعافني واعف عنه. اللهم اكرم نزله. اللهم وسع مدخله. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم نقه من بقاياه كما يتقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم باعد بينه وبين النار كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ادخله النار خيرا من داره. واهلا خيرا من اهله. وعشيرة خيرا من عشيرته. وادخله الجنة واعده من عذاب القبر ومن عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجزه عن الاحسان احسانا. وعن الاساءة عفوا وغفرانا. اللهم ان كان محسنا فزد من حسناته. وارفع درجاته. وحط عنه سيئاته. وتجاوز عن سيئاته بجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين. اللهم ادخله الجنة من غير مناقشة حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انسه في وحدته. وانسه في ظلمته. وانسه في غربته. وانسه في وحشته. برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. ولا تجعله حفرة من حفر النار يا كريم. اللهم انزله منزلا مباركا وانت خير المنزلين. اللهم انزله منازل الصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك يا رب العالمين. اللهم افسح له في قبره مد بصره. واسمش قبره بفراش وادله بقناديل الجنة. وطيبه بطيب الجنة. واجعله روحا وريحانا وجنة نعيم. واجعل تحيته سلام لك من اصحاب اليمين. اللهم اجعل تحيته سلام لك من اصحاب اليمين. وجاف الارض عن جنبيه يا كريم. اللهم املأ قبره بالرضا والنور. والبهجة والسرور. واجعل هذه الايام وهذه الليالي اسعد لياليه واياميه برحمتك يا ارحم الراحمين. نقسم بك عليك ونتوسل بك اليك ان تغفر له وان ترحمه يا رب العالمين. وان تكفه عند السؤال برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفره من مواطن الخلود وضيق الجحود الى جناتك جنات الخلود. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه. ويقفل بالحسنات ميزانه. ويثبت على الصراط اقدامه. اللهم احميه تحت الارض. واستره يوم العرض. ولا تخزه يوم يبعثون. يوم لا ينفع مال ولا بنون. الا من اتى الله بقلب سليم. اللهم اسكنه فسيح الجنان. واغفر له يا رحمن. وارحمه يا رحيم. وتجاوز عما تعلم يا عليم. فانت القائل سبحانك ويعفو عن كثير. اللهم بشره بقولك كلوا واشربوا هنيئا بما اسلفتم في الايام الخالية. اللهم اجعله مع الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض. اللهم شفع فيه مرضا. اللهم شفع فيه مرضا. اللهم شفع فيه مرضا. وشفع فيه صلاته. وشفع فيه صيامه. وشفع فيه قرآنه. وشفع فيه خيراته وعمله الصالح. وشفع فيه حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم. واسقه من يده شربة هنيئة لا يرمى بعدها أبدا.
من المصلين فثبت قدميه على الصراط يا رب العالمين. سبحانك انه كان من الصوامين فادخله الجنان من باب الريان يا كريم. اللهم اغفر له فانه كان مسلما ولا تعذبه فانه كان مؤمنا وتجاوز عن سيئه فانه كان لكتابك مرتلا واسكنه فسيح جنانك فانه كان بنبيك مصدقا وبيومك الاخر امنا. انه في ذمتك ولحق جوارك فانا اعلم انك لن تخذله يا رب العالمين فانت الكريم وانت الرحيم وحبيبك طامعا او طامع في رحمتك وجودك يا اكرم الاكرمين. تقبل منا كما وعدتنا واستجب لنا كما تفضلت علينا وتفضلت به علينا يا رب العالمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرنا وانثانا وصغيرنا وكبيرنا وشاهدنا وغائبنا. اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله وللمسلمين اجمعين. اللهم الصلاه والسلام على رسول الله ورب الفاتحه. Thank you.